السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي وإخواني، معكم مستشار أحمد عبد ماهر، المحامي بالنقد والباحث الإسلامي، في بث جديد عن الاهتمام بالقرآن وعلاقته بكوننا أمة متخلفة أو متقدمة. بكل أسف نتيجة إهمالنا لكتاب الله جميعا. يعني ديننا بدأ أول ما بدأ بإقرأ، أي تعلم، ولا أحد يتعلم إلا علوم الدنيا، إنما لا أحد يتعلم علوم الدين. لا تكاد تجد إنسان يعرف يقرأ القرآن دون أن يخطئ. لا تكاد تجد إنسان يعرف معاني الكلمات. ما الفرق بين الرحمن والرحيم؟ ما معنى الله الصمد؟ ما معنى قل هو الله أحد؟ وما هياش معناها واحد بالمناسبة، يعني طبعا ربنا واحد، لكن أحد ليس معناها واحد، لأن الأحادية غير واحد. لا تكاد تجد إنسان يعرف يعني إيه والزاجرات زجرا والحاملات وقرا، يعني إيه في القرآن الكلام ده؟ محدش مهتم. نتيجة لهذا ربنا سبحانه وتعالى بجعلنا أحط أمة في الناس بعد أن كنا خير أمة أخرجت للناس. هذه كل الحكاية. يعني أنا ما بقولش حاجة غريبة. إحنا بس فالحين نقول للإخوة المسيحيين إنهم كفار، نقول لليهود إنهم كفار، نقول للعالم كله إنهم كفار. إنما هل إحنا بقى مؤمنين؟ ما بنبصش لنفسنا. مؤمنين بإيه؟ ما تعرفش. مؤمنين بالميراث. أصل أبويا مسلم أبقى أنا ورثت الإسلام عن أبويا. ربنا بيقول لك فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. يعني مشايخكم العرة تجدهم لا يفرقون بين الرسول والنبي. مشايخكم العرة لا يفرقون أبدا بين الروح والنفس. للأسف إحنا في حضيض الحضيض دون أن ندري. للأسف إحنا في حضيض حينما نقوم بتدريس أن سبي النساء واستحلال وطئهن في الحروب هذا من الإسلام. أن غزو الدول من العراق شرقا إلى إسبانيا غربا ده من الإسلام. وندرسه إنه الصراط المستقيم جسر على جهنم في الآخرة. الصراط المستقيم يا حضرات في الدنيا وهو القرآن الكريم. الالتزام بتعليم القرآن هي دي الصراط المستقيم، وعبادة الله هي الصراط المستقيم. والصراط المستقيم هو ما هو موجود في كتاب الله، مش في البخاري ولا مسلم. احنا بدلنا الدين خلاص. احنا بقينا ننسخ ونطمس الآية لأجل الرواية، عشان البخاري بيه قال حاجة نطمس بها القرآن على طول. دي مصيبة. وانت